التوفيق يا ترى تقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سوال کرتے ہیں اہل حدیث کے بارے میں جو ان مدارس کو گرانے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ ان کو یہ بھی بڑی کوشش ہے الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلك ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا بالقوم الكافرين ربنا أفرغ لنا صبرا ثبت أقدامنا وانصرنا بالقوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت الاعز الاكرم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا لا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لنا مغفره من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا عن معصيتك رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فارحمنا لنكونن من الخاسرين اذهب الباث رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين يا شافي الامراض اشفي مرضانا مرضى المسلمين يا شافي الامراض اشفي مرضانا مرضى المسلمين اللهم انصر اسلام المسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذ من اعرض عن دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم انصر اخوان الموحدين في كل مكان اللهم انصر اساكر الموحدين في كل مكان اللهم انصر اساكر الموحدين في كل مكان في افغانستان في كشمير وفي لبنان وفي العراق وفي فلسطين وفي كل مكان آمين. اللهم اهلك الكفرة الفجرة الذين يسدون دينك ويكذبون رسلك ويقاتلون اولياءك اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده من قوم مجرمين اللهم عليك باسرائيل اللهم اهلك اسرائيل ومن بعلهم اللهم اهلك امريكا ومن بعلهم اللهم اهلك الكفرة الفجرة ومن بعلهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله عليه وسلم